في مسكن. ياسين. فوت فوت. صور هاي جامع وراها. ضاربين على الجامع يعني؟ ايه مستهدفين الجامع، هيك هين قاعدين. لسه بدنا نفوت على البيت، هالبيت مضروب كمان. شو هاي؟ هاي طناجر بس كمان.